نقوم بعمل يعني رياكشن أو ردة فعل، ونقوم بالدخول إلى هذا الفيديو ونقوم بعمل نفس التجربة ونتأكد فعلا هل هي حقيقية أم مجرد خداع. إذا كما تلاحظون قام بإعطاء ضربة أو تشغيل أولي بواسطة بطارية 3.7 فولت إلى المحرك الأول، لاحظوا، ثم قام بنزع البطارية مباشرة وقام برميها وقام بتشغيل يعني السويتش أو القاطعة، لاحظوا، وبالتالي جعل من المحركات الأول والثاني يشتغلان ومصباح الليد كذلك يشتغل، يعني 3 أشياء تشتغل في آن واحد دون أي بطارية. سوف نقوم بتجربة هذا الابتكار ونجرب هل فعلا هو حقيقي أم أنه مجرد خداع. إذا أول شيء نحتاج إليه هو خشبة، كما تلاحظون خشبة بهذا الشكل. كذلك نحن بحاجة إلى 2 محركات دي سي موتور كما تلاحظون 2، وكذلك نحن بحاجة إلى مصباح الليد كما تلاحظون بهذا الشكل. كذلك نحتاج إلى قاطعة أو سويتش، وكذلك إلى بطارية 3.7 أو بطارية هاتف. نقوم بإحضار الغراء أو الكولا أو الجلو، ونقوم بوضع القليل هنا كما فعل في الفيديو، ثم أقوم بتلصيق إحدى هذه المحركات على هذا الشكل. نقوم بإحضار سلك مثل هذا الذي نستعمله في كهرباء المنازل، ونقوم بأخذ هذه القطعة البلاستيكية التي تحيط حول السلك على هذا الشكل، ونقوم بتقطيعها بطريقة كما تلاحظون بهذه الطريقة. نقوم بتركيبه مباشرة في المحرك بهذه الطريقة، ونقوم بإحضار المحرك الثاني أو الديسل موتور الثاني، ونقوم بتركيبه مباشرة مع هذا السلك، ثم نقوم بإحضار اللصاق أو الكولا أو الجلو ونقوم بوضعه هنا في الأسفل، ثم نقوم بتركيب يعني المحرك. أقوم بوضع القليل من الغراء هنا في الجانب، ثم مباشرة أقوم بتركيب يعني مصباح الليد على هذا الشكل هنا. نحتاج إلى سلك أحمر نربطه مع المحرك الأول من جهة الموجبة، يعني الموجب بالنسبة للمحرك مع الموجب بالنسبة لمصباح الليد، وكذلك سلك أسود نربطه مع المحرك من جهة السالب مباشرة من الجانب الآخر مع مصباح الليد من الجهة السالبة. والآن ننتقل إلى المحرك الثاني، نأخذ سلك أحمر نربطه مع المحرك، والخارج من ذلك السلك نربطه مع القاطعة من جهة واحدة، والجهة الثانية نربطه مع سلك أحمر ونربطه مباشرة مع الزائد بالنسبة لخاص مصباح الليد. كذلك نوضع الغراء ونقوم بتثبيت تلك السويتش أو القاطعة. كذلك نحتاج إلى سلك أصفر نقوم بتلحيمه في الجانب الخاص بالمحرك، والجانب الثاني نقوم بربطه بطبيعة الحال مع مصباح الليد. ثم نقوم بعمل قطعة من الشريط اللاصق تقوم بربط المحركين مع بعضهما البعض. الاختراع أو الابتكار فقط أصبح جاهز كما تلاحظون بنفس الطريقة التي قمنا بمشاهدتها في الفيديو. اثنين من المحركات وقاطعة أو سويتش رغم أنها مختلفة لكنها تؤدي نفس الدور، كذلك مصباح الليد والأسلاك يعني بنفس اللون وبنفس كل شيء، كذلك الخشبة يعني وكل شيء نفس ما رأيناه في الفيديو. الآن سوف نقوم بإحضار بطارية 3.7 قمت بتعديلها في إحدى الفيديوهات السابقة مثل بطارية الهاتف، ونقوم بعمل تيست أو تجريب. إذن نقوم بوضع الخيط الأحمر هنا والخيط الأسود هنا كما تلاحظون. لاحظوا أصدقائي سوف أقوم بالإقلاع، لاحظوا يعني مباشرة عندما أقوم بسحب البطارية فالكل ينطفئ. سوف نقوم بعمل التجريب مرة أخرى، الأحمر مع الأحمر والأسود مع الأسود كما تلاحظون. قد أضيء المصباح والمحركات تشتغل في نفس الوقت، لكن عندما الآن سوف أقوم بضغط على الزر أو السويتش يعني لا تحرك أي ساكن كما تلاحظون. الآن سوف أقوم بنزع يدي ونزع البطارية، لاحظوا فقط هذا هو الابتكار الذي قمنا بصناعته والذي شاهدناه في الفيديو. لاحظوا يعني هذا بشكل كامل كما تلاحظون. إذا ماذا لدينا هنا؟ 2 من محركات الدي سي موتور والقاطعة يعني أو السويتش شكلها مختلف لكنها تؤدي نفس الدور التي في الفيديو، وكذلك مصباح ليد، وبطبيعة الحال هنالك الخشبة. إذا هنالك الرابطة الخاصة ما بين المحرك الأول والمحرك الثاني وبطبيعة الحال الأسلاك. إذا ماذا فعل في الفيديو؟ قام بإعطاء ضربة أولية أو تشغيل أولي بواسطة بطارية 3.7 للمحرك الأول، والمحرك الأول قام بإدارة المحرك الثاني. المحرك الثاني قام بإخراج الكهرباء مرت من السويتش أو القاطعة ومرت إلى مصباح الليد، وعندما قام بإزالة البطارية جعل الكل يشتغل بدون توقف. إذا ماذا سوف نفعل؟ ها هي البطارية 3.7 فولت مثل بطارية الهاتف قمنا بتعديلها، لديها 2 من الخيوط زائد وناقص. إذا نقوم بأخذ الخيط الناقص يعني الأسود والأحمر مع الأحمر ونقوم بعمل ضربة أولية. الآن نقوم بنزعه كما تلاحظون مباشرة. عندما قمنا بنزعه فهو يعني توقف بشكل كامل
نقوم بالتجريب مرة أخرى، وهذه المرة نقوم بالضغط على القاطعة. إذا كما تلاحظون نقوم بالضغط على القاطعة. كما تلاحظون حتى لو قمنا بالضغط على القاطعة فهي لا تحرك أي ساكن، يعني أن التجربة فاشلة. ما لاحظناه هو أنه المحركات اشتغلت مع بعضها، لكن مصباح ليد لم يشتغل نهائيا. لماذا؟ لأن حمل بطارية 3.7 فهو لا يكفي لتشغيل المحركات، خصوصا أنها مربوطة مع بعضها ومرتبطة في نفس الوقت مع مصباح ليد. يعني فهي تحتاج إلى إما بطارية 3.7 كبيرة الحجم ذات 1000 أمبير عالي، أو تحتاج إلى شاحن ذو 6 فولت أو 9 فولت لكي تجعل هذه الثلاث أشياء تشتغل بشكل قوي. قوم بكشف الخدعة. الخدعة أصدقائي ببساطة هو أن صاحب الفيديو قام بإدخال بطارية صغيرة، بطارية مثل التي تكون في سماعات البلوتوث، بطارية تكون صغيرة حجمها تقريبا مثل حجم هذا المحرك كما تلاحظون في هذه الصورة. هنالك أنواع من هذه البطاريات. يعني قام بحفر هذه الخشبة وقام بإدخالها في الداخل، وقام بإخراج تلك الخيوط وقام بربطها يا إما مع مصباح الليد من الداخل من هنا، أو قام بربطها مع المحرك من الداخل، قام بفتحه وقام بتركيب الأسلاك. يعني هذه هي الخدعة، لا يمكن أن تشتغل بطريقة أخرى مع هذه الطريقة. وكما تلاحظون فقط كشفنا الخدعة. لذلك أصدقائي أرجو أن ينال إعجابكم مثل هذا الفيديو، ولو أعجبكم قوموا بعمل لايك بطبيعة الحال، واكتبوا لي في التعليقات لكي نقوم بعمل يعني تجارب أخرى مثل هذه الفيديوهات. إلى اللقاء، نلتقي في فيديو قادم إن شاء الله.